السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله معكم في واحد الحصة من حصص علوم حاسب الأرض، في واحد لاكتيفيتي دو ريفيزيون، نشاط للمراجعة. لوبجيكتيف ديالو هو ميتر اون ايفيدونس ان ايشانج دو ديوكسيجين، أي الكشف عن تبادل الأكسجين. بغينا نتعلم واحد لا كومبيتونس اللي هي ريزوني انتربريتي دي ريزولتا ديكسبيريونس، يعني استدلال أو استدل تفسير نتائج تجربة. إذا غنشوفو هاد المونتاج هذا اللي قدامنا، on va observer le montage afin de comprendre son fonctionnement. إذا اللي كيدرس في الأولى إعدادي كيعرف هاد لاباري هادي اللي انسترومون كي ميزور لا كونتيتي ولا لا تونور اون ديكسيجين دون لو اي دون لير. إذا فهي واحد الجهاز اللي كيمكننا من قياس نسبة أو كمية الأكسجين في الماء والهواء. إذا عندنا هنايا الحيوان اللي في الوسط في واحد لونسانت، يمكن نديرو سمكة، يمكن نديرو فأر أو إتر فيفون، واحد الإتر فيفون كيما كان كائن حي. إلا كان كيتنفس في الماء كنديرو معاه الماء، كان في الهواء كيكون معاه الهواء. وهاد لاصونت هادي كتحس هي اللي كتحسس كمية الأكسجين في الوسط. هاد الإطار اللي هنايا عند الجانب فيه معلومات على الفأر وعلى السمكة. هنايا المعنى ديال هاد الجملة هادي أن الفأر يعيش ويتنفس في الهواء، والهواء هو ان ميلانج دو غاز، يعني خليط من الغازات من بينها الازوت و لو ديوكسيجين لو ديوكسيد دو كربون اي دوطخ غاز. بالنسبة لنسبة الأكسجين فيه 21%، نسبة الأزوت 79%، ونسبة السي او 2 0.03%. بالنسبة لو بواسون il vit et respire dans l'eau، كتعيش وكتنفس في الماء. والملاحظة اللي يمكن نسجلوها أن الماء يحتوي على غازات دائبة، دي غاز ديسو دون لو، كنلقاو فيه سي او 2 سي او 2 ديسو دون لو، يعني دائبة في الماء. إذا هذا السؤال الأول اوبسيرف لو مونتاج، وهنا فهمنا اشنو المطلوب من هذا المونتاج، هو باش نحسبو ونقيسو كمية الأكسجين في الماء والهواء. دوزيامون complète les deux tableaux des résultats. Complète les tableaux des résultats de la souris et du poisson à l'aide des graphiques issus de montage expérimental. يعني عندنا جوج ديال المونتاجات، جوج ديال التركيبة، واحد فيه الحيوان وواحد مفيهش الحيوان. إذا هذا المونتاج اللي غنشوفو دابا هذا حقيقي. هنا المونتاج كما كتشوفو افيك بواسون ولا افيك سوري. بطبيعة الحال هاد لادابتاتور، هاد الكونسول كتكون مرتبطة بالحاسوب اللي كيبين لنا النتائج على الشكل مبين كما كتشوف في الصورة. منها غادي نخرجوا نسبة الأكسجين في بداية التجربة ونهاية التجربة. إذا هنايا لو غرافيك هذا راه ما كيعكسش هاد النتائج اللي في الجدولين بجوج، ولكن غير باش نتعلموا كيفاش نخرجوا النتائج من مبين. إذا بداية التجربة عندنا هنايا لاكس اوريزونتال représente le temps de l'expérience، واللاكس vertical représente la teneur en dioxygène dans l'eau ou dans l'air او لا كونتيتي ديالها. بطبيعة الحال كاين دو مونتاج، هذا اللي في الصورة كيسمى تيست اللي هو كيحتوي على الحيوان، وكاين لو ميم مونتاج اللي هو فيه حتى هو لونستانت ولكن سون انيمال، ما كيكونش فيه السمكة وما يكونش فيه لا سوري، هذا كتسمى تيموان. اذا نمشيو بالنسبة للجدولين، بداية التجربة هي صفر، الثانية كنمشيو نيشان عموديا، كنطلعو عموديا حتى لهاد النقطة هادي. هاد النقطة هادي في ميبيان آخر كنخرجو منها نسبة الأكسجين. في بداية التجربة عندهم بجوج 21% 21%، هذا بالنسبة للسوغي. وبالنسبة للسمكة 4.5 4.5. إذا كنلقاو الرقم هنايا كيشير لهداك الرقم وكنسجلوه في الجدول. ثم كنخليو التجربة لواحد المدة زمنية، بحال مثلا هذه كتسمى 600 ثانية 10 دقائق لنهاية التجربة. كنمشيو على النقيطات اللي هنايا، جوج نقط وحدة وحدة، كنديرو اسقاط افقي وكنحصلو على الرقم اللي كاين هنا. اذا بالنسبة للتيموان 100 سوري ولا 100 بواسون، اذا الخط او المنحنى الازرق فهو افقي، يعني نفس النسبة الاولى. اذا كنشوفو هنا في هاد البلاصة 21% 21%. وبالنسبة للسمكة 100 بواسون 4.5 4.5. نشوفو المنحنى اللي هو افيك بواسون ولا افيك سوري. إذا النقطة الأخيرة اللي كتشير ل 600
600 secondes اخر لا فان دو اكسبيريونس كنديروا اسقاط افقي، وكنحصلوا على الرقم اللي يبان لنا هنا في الجرافيك، هو اللي كنسجلو هنايا بهذا الزرق. اذا بالنسبه للسوغي كيعطينا واحد الرقم اللي هو 13%، وبالنسبه لافيك بواسون 3.3 ملغ باغ لتر. اذا المطلوب في هذا السؤال، كومبليت لي طابلو. اذا نكملوا ملء الجدولين يعتمد على نتائج الميفيان. اذا الميفيان ممكن ناخذ ميفيان ديال الفأر والميفيان ديال السمكه ونخرجوا منه نتائج وندونوها في الجدول. هذا هو المطلوب من التلميذ. بالنسبه للسؤال الثالث عفوا، compare les résultats obtenus pour les deux êtres vivants. اذا عندنا الارقام اللي حصلنا عليها هما هادو، من خلال الارقام هاد لي ريزولطا كنقارنوهم. اذا الا ما عمرتيش الجدول راه ما تقدرش تعرف تقارن. اذا غنشوفوا في تيموان وفي تيست افيك انيمال. لاحظوا الرقمين اللي بالحمر بجوج هنا افقيا، وهنايا كتلقى لا كونتيتي او لا تونور اون دو ريست ستابل، كتبقى نفسها بداية التجربة ونهاية التجربة. حتى هنايا 21% كتبقى هي دونك لا كونتيتي دو ديكسيجين ريست ستابل dans l'expérience témoin. نشوفوا الرقمين في l'expérience avec animal, avec souris ou avec poisson. الرقم الأول 21% والرقم الثاني 13. Donc la quantité de O2 diminue. وبالنسبة avec poisson, l'enceinte qui contient le poisson, la quantité de O2 مالها كانت 4.5 ولا 3.3 donc diminue. إذا غنجمعوهم كيتشابهوا، كاين واحد التشابه غنجمعوهم في جواب واحد. باش كيبدا الجواب هنا compare, j'observe que la quantité de O2 dans l'expérience avec poisson ou avec souris diminue, alors que dans l'expérience témoin, son poisson son souris reste stable. نرجعوا للسؤال، قلنا compare les résultats obtenus. إذا بنقارنوا النتائج اللي حصلنا عليها في pour les deux êtres vivants. كيبدا الجواب j'observe la quantité de O2 dans l'expérience avec poisson ولا avec souris، يعني هنا جوج مدموجين هنا. الكلمة اللي غادي نذكروا هي ديميني، يعني كتنخفض. قلنا كانت 21% ولا 13% وكانت 4.5 ولا 3.3. alors que بينما dans l'expérience témoin son poisson reste stable، هذيك لا كونتيتي بقات ثابتة. نمشيو للسؤال 4. quel échange gazeux est mis en évidence ici؟ يعني كاستنتاج هذا بحكم أن نسبة الأكسجين quel échange gazeux est mis en évidence ici؟ دونك هذا السؤال إشارة لاش لواحد الاستنتاج، يعني ما هو النوع التبادل اللي استنتجتي. on déduit que l'animal poisson ou la souris prélève ou absorbe le O2 اللي هو ديوكسيجين de son milieu، يعني خدا الأكسجين من الوسط ديالو اللي هو الماء أو الهواء. كلمات اللي ضروري تذكروه هما اللي بالأحمر أو بالأزرق. Cinquièmement, montre que cet échange gazeux provient bien de l'être vivant. يعني بين لي يعني بحال البرهين بين لي بأن هذا التبادل جا مناش من الحيوان اللي هو البواسون لا سوري. إذا كما شفتوا دو مونتاج عندنا واحد فيه الكائن وواحد ما فيهش كائن. جو كونستات، الجواب جو كونستات كو لا كونتيتي دو O2 a diminué، يعني شفناها. دابا نرجعوا ليها اللور، عفوا هنايا عندنا 21% ولا 13%، وهنا 4.5 3.3. فاش expérience avec poisson ماشي sans poisson، expérience avec souris et non pas sans souris. Je constate que la quantité de O2 a diminué seulement dans le récipient contenant l'animal، يعني في الإناء اللي فيه الحيوان. donc يعني كنتستنتج donc si lui يعني هذاك l'animal est le responsable d'absorption de O2، يعني هو اللي خدا هذيك الأكسجين الكمية اللي نقصات. نرجعوا للور مثلا نشوفوا شحال خدا الفأر، كنديروا 21% ناقص 13% هي 8%، وغنديروا 4.5 ناقص 3.3 كتساوي 1.2 ملغ باغ لتر، يعني هو اللي خدا ديك الكمية. l'animal a absorbé une quantité de O2 qui se trouve dans l'enceinte. هذا الأسئلة اللي جاوبنا عليهم من خلال
هذا النشاط هذا. ندوزو لواحد لا كومبيتونس اخرى، كومونيكي كونستروير ان تابلو دي ريزولتا. اذا المطلوب هنا هو ان التلميذ يتواصل مع المصحح او الاستاذ عن طريق تعبير بياني، ينجز لنا او يبني لنا واحد الجدول. اذا غادي يعرض فيه النتائج على شكل جدول. On réalise la même expérience avec une carotte afin de mettre en évidence quel est le gaz prélevé lors des échanges gazeux respiratoires chez les végétaux. إذا كنديرو نفس المونتاج اللي بحال هذا الشكل هذا، وبلاصة السمكة غنديرو لي كاروت هما الجزر، بطبيعة الحال غادي يكون الهواء اللي كيحيط بها، نفس المونتاج بحال هذا الشكل هذا. أحمد ان élève de première année collégiale réalise cette expérience، يعني دار هاد التجربة هادي au début de l'expérience. يعني شحال من مونتاج كيكون؟ قلنا دو مونتاج، واحد تيست واحد تيموان. La console de mesure indique que la teneur en dioxygène est de 21% avec ou sans carotte. يعني قلنا كاين دو مونتاج، واحد غيكون فيه لي كاروت وواحد ما يكونش فيه لي كاروت. اذا بجوج الهواء اللي كيحيط بهم فيه نفس النسبة ديال O2. Dans le cas de montage expérimental اللي هو تيست، la teneur en dioxygène obtenue au bout de 10 minutes، يعني بعد 10 دقائق شكون هي النسبة اللي حصلنا عليها est de 19,5%، يعني 19.5% ديال O2. Dans le cas de montage témoin، يعني في الحالة ديال لو مونتاج اللي هو تيموان الشاهد، cette valeur est de 21%، يعني داك التجربة اللي ما فيهاش لي كاروت النسبة ديال الأكسجين هي 21% après 10 minutes d'expérience، أي la fin de l'expérience. ما المطلوب من التلميذ؟ construit un tableau، يعني صاب لنا واحد الجدول رسموه afin de présenter، المطلوب présenter les résultats d'Ahmed، يعني تبريزونتي فيه النتائج ديال احمد. اذا كي كتخيلوا الجدول غيكون كيشبه دوك الجداول اللي شفنا قبيلات. اذا الطابلو غادي يشبه دوك لي طابلو ديال قبيلات. ها هو دا قدامنا، كنكتبوا فيه واحد الخانه كبيره الفوق. quantité de dioxygène dans l'enceinte étanche R en pourcentage. هنا le début ou la fin de l'expérience. expérience avec carotte، expérience témoin sans carotte. اذا في لو ديبي كما كيقول النص ان النسبه ديال الاكسجين كانت بحال هي 21%. في هاد ابخي 10 مينوت في لا فان دو اكسبيريونس النسبه لي افيكاوت كما ذكر النص 19.5، وبالنسبه ل 140 21%. اذا الجواب غيكون على شكل الجدول. اذا رسمتي لنا هذا الجدول هذا يعتبر الجواب صحيح، يعني كتبريزونتي النتائج على شكل جدول وكدير لا كومونيكاسيون غرافيك. السؤال 7، كون nous apprennent les résultats d'Ahmed، يعني اشنو كتعلمنا النتائج ديال احمد، يعني كاستنتاج هذا. j'observe que la teneur en dioxygène O2 اش وقع عليها؟ لاحظوا البلاصه هذه a diminué، نقصات dans le récipient contenant la carotte، يعني في الاناء اللي كيحتوي على لا كاروت. j'en déduise que، نستنتج او استنتج ان la carotte prélève une quantité de O2، يعني خدات واحد الكميه ديال O2 شكون هي 21% ناقص 19.5%. اذا هنايا هذا الاستنتاج كتعتمد على واحد الملاحظه وكتديدوي واحد الفكره او نتيجه اللي هي ان النبته اخذت كميه من الاكسجين من الهواء. اذا نتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذه الاكتيفيتي وتستعنوا بها باش تجاوبوا على الاسئله ديالكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.